السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ انا هبة وقناة اسمها هبة كيتشن اللي اول مرة يشوفني. ان شاء الله باذن الله هنعمل مع بعض فيديو جميل. هنبدأ الفيديو ونسمي الله ونصلي على رسول الله. اول حاجة جبت دول كانوا 3 كيلو طماطم. جبتهم غسلتهم ونضفتهم كويس جدا. طبعا قطعتهم وحطيتهم في الحلة زي ما انتم شايفين كده. بدأت ان انا احط عليهم معلقتين كبار من السكر، ودول فايدتهم ان هم بيعادلوا الحموضة، يعني بيخلوا الطماطم ما تعمليش حموضة. هبدأ بقى كمان هحط معلقتين كبار من الملح. انا كده انا بتبل الطماطم علشان لما اسبكها تديني طعم كويس في الاخر. هبدأ احط كمان عليها فلفل اسمر ناعم، وهبدأ بقى كمان هنزل عليها بفلفل حامي. زي ما انتم شايفين كده جبت 4 قرون كده كبار، لان دول كانوا 3 كيلو زي ما انتم شايفين. اللهم بارك. الطريقة دي بتعجبني جدا وبيبقى طعمها احلى في الاكل، وبتكون اسرع. يعني لما بنزل الكيس متسبك من الفريزر، لان انا بفرزنها، بتكون جاهزه، يعني هي متسبكه جاهزه اوريدي، ما بتاخدش معايا وقت في الاكل يعني. طبعا هنا كمان بعد ما قطعت الفلفل الحامي حطيت بابريكا، معلقه صغيره بابريكا، يعني معلقه كبيره بس ممسوحه مش مليانه قوي. بابريكا دي بتديني لون وبتديني برضو طعم. هبدا انزل عليها بكوبايه كبيره من الميه، وهبدا بقى ان انا اغطيها واسيبها بقى ايه تاخد وتدي كده بشكل ودي، تعيش مع حياتها كده، تعيش مع نفسها، تتسبك كده عقبال ما انا اشوف بقى انا هعمل ايه. واشوف ايه اللي ورايا بعد كده. هبدا بقى ان انا اسيبها كده على البوتاجاز. هشوف بقى حاجه تانية اعملها. هعمل ايه بقى؟ هبدا ان انا اجيب الميه المغليه زي ما انتم شايفين كده. انا طبعا ما قلتلكمش في الاول انا هعمل ايه. احنا قلنا ان احنا هنعمل محشي. هنا بقى جبت الميه المغليه وبدات ان انا انزل فيها بمعلقه كبيره من السكر ومعلقه من الملح. السكر فايدته ان هو هيديني قرشه كده في الكرنب، وكمان هيخليه يبقى مسكر، يبقى طعمه حلو كده يبقى مسكر حتى لو كرنبايه مسخه، لان احنا طبعا عارفين ان احنا دلوقتي مش في اوان الكرنب اوانه في الشتاء، كرنب البلدي. فالمعلقه السكر دي يعني هتظبط معايا الطعم ان شاء الله. هبدا بقى ان انا انزل بالكرنب بتاعي بعد ما قطعته في الميه المغليه، ومش هطول عليه، يعني هي دقيقه، وهبدا ان انا اطلعه من الميه علشان ما يتهريش معايا. لان انتوا لو لاحظتوا السخونيه والبخار اللي بيبقوا لسه في الكرنب بعد ما بطلعه ده كمان بيساعد على السوا اكتر. فانا هو مش هكتر، هي دقيقه، وهبدا ان انا اطلعه من الميه، وبعد كده بحط عليه ميه ساقعه من الحنفيه علشان اوقف التسويه علشان ما يتهريش معايا. كده تمام، خلصنا من الكرنب. نيجي بقى للخضره. انا طبعا غسلاها ومنضفاها كويس جدا، وانا ضد اللي بيغسلوا الخضره بعد ما بيقطعوها. ليه بقى؟ لان انا بعد ما بقطعها بتبقى قطع صغيره، فلو في طينه ولا حاجه مش هتطلع. كمان ان بيقلل القيمه الغذائيه اللي في الخضره. تمام كده، خلينا متفقين على كده. وكده خلصت الخضره. طبعا غسلتها وقطعتها، وانا باخد الاجزاء اللي هي بتبقى من عند الجذور دي، بتبقى مغسوله طبعا ونضيفه معايا، بقطع منها اللي ينفع يتاخد، باخده وبحطه في الحله من تحت، وهوريكم دلوقتي. هنا كانت الطماطم اتسبكت خلاص زي ما انتم شفتوها كده. هبدا ان انا هسلق الورق العنب. انا كان معايا ورق عنب وكنت جايبه بزياده في اليوم ده وخزنته، بس لسه الفيديو ده هينزل لكم ان شاء الله باذن الله. كده بقى الميه بتغلي، عصرت فيها ليمونه وحطيت القشر في الميه. هبدا بقى ان انا اجيب ورق العنب. انا بسيبه كده بعد ما بغسله طبعا وبنضفه، بغسله لو انا هسلقه في ساعتها يعني. ببدا ان انا امسك من العنق بتاعه الورق العنب دي، عشان كده انا ما بخلعهاش. ببدا ان انا ماسكه منها علشان تسهل لي ان انا اسلق الورق العنب. ببدا بقى اسلقه كويس، برده مش بطول عليه برده عشان ما يبقاش مهري، يا دوبك بس لونه يغير، وبروح مطلعاه من الميه. تمام كده، هتشوفوا دلوقتي لونه هيبقى عامل ازاي. كده خلاص ورق العنب خلاص خلص معايا. هبدا ان انا اطلعه واصفيه كويس جدا من الميه، وهنشوف هنعمل ايه بعد كده. هو مش بياخد وقت عامه يعني في السليق. هنشوف بعد كده هنبدا هنعمل ايه تاني. كده خلاص انا طفيت النار. هبدا ان انا اصفيه بقى من الميه دي علشان اسيبه يبرد، وبعد كده اروح شايله منه العنق كده اللي فيه دي. كده بقى هبدا ان انا اشتغل في التسبيكه. هنا بقى معايا الحله، وهحط فيها البصل المفروم زي ما انتم شايفين كده. انا فرمت بصلتين كبار كده حلوين في الكبه،
وهبدا ان انا انزل بيهم في الحله، وحطيت الماده الدهنيه طبعا معايا، وهبدا ان انا احمره. هنشوف دلوقتي برضو كمان اللون اللي انا هوصل له، لون جولد كده، يعني مش بغمق البصله قوي. وكمان هنزل بمعلقه كبيره من السكر، والسكر فايدته هنا ان هو هيكرمل لي البصلايه، مش هتاخد وقت، ومن ناحيه هيخليها برضو البصلايه مسكره. هبدا كمان ان انا اقطع بقى قرن فلفل كده حامي حلو كده، بيديني ريحه وطعم غير اللي انا ببقى حاطاه في الطماطم كمان، لان الطماطم انا لسه هخلطها ولسه هصفيها، فهنا بستبدل يعني بقرن فلفل تاني حامي. ببدا بقى ان انا احط معلقه كبيره من السكر زي ما قلت لكم، وهبدا بقى ان انا ارفع الكلام ده كله على النار لحد ما ياخد اللون الجولد الجميل اللي هوريه لكم دلوقتي. هسيبها بقى كده على النار. طبعا انا كل ده واقفه جنبها لان مش هينفع ان انا اسيب البصله واقعد. في الوقت ده بقى انا كنت مسكت الكوسه والفلفل والبتنجان، نضفتهم كويس وغسلتهم وسايباهم يصفوا كويس جدا. زي ما انتم شايفين كده كل حاجه كانت نضيفه معايا ومغسوله ومتصفيه كمان. هنا الفلفل اهو متنضف كويس. هنشوف بعد كده بقى هنعمل ايه. هنا بقى كنت في الوقت ده كنت مسكت بقى طبعا ورق الكرنب قطعته وكده جاهز على الحشو على طول اهو. قطع يعني مناسبه، يعني لما مش بكبر اول قطعه ولا بصغرها قوي. وطبعا هنا كنت قطعت الخضره زي ما انتوا شفتوا وغطيتها علشان ما تتبلش، عشان الهواء ما يدبلهاليش. دي بقى الاجزاء اللي انا سايباها زي ما قلت لكم من اللي بتبقى عند الجذور الخضره، كنت سايباها لاني انا باخد اجزاء من دي بحطها في الحله من تحت علشان بتديلي ريحه وطعم. هنا بقى البصلايه خلاص كانت معايا اتحمرت. هبدا انزل عليها بالطماطم بقى بعد ما خلطتها وصفتها. صدقوني الطريقه دي جميله جدا، هتريحكم وهتسهل عليكم وتوفر عليكم الوقت وبيبقى طعمها احلى كمان. جربوها ان شاء الله مش هتندموا يعني. هبدا بقى اظبط الملح، نزلت بمعلقتين كده ملح، وطبعا الملح يعني بحط قليل وبعد كده برجع ادوق وبظبط الملح. وهبدا بقى انزل بفلفل اسود وهظبط بقى كل الكلام ده كله. هبدا ان انا اولع عليها تاني، بس في المرحله دي بقى هي مش هتاخد وقت لان هي اوريدي متسبكه، يعني هي يا دوبك هتاخد بس كام غلوه كده مع البصل علشان ياخدوا من طعم بعض. وهنا بوريكم ان انا خدت من ال3 كيلو دول نقصت كيس اهو فرزنته، وده هيبقى جاهز معايا في الفريزر. يعني كل مره بعمل اكله زي كده هنا بوريكم ان الطماطم بالطريقه دي مش بتطلع هالك كتير، يعني انا مش بطلع زي ما انتم شايفين كده. ده كله اللي طلع من 3 كيلو بحالهم ما شاء الله، هم دول بس اللي طلعوا، شويه القشر والتفل دول بس لان طبعا لما الطماطم بتغلي طبعا بتهري القشر فبتطلعش معايا قشر كتير وبذر كتير زي ما بخلطها وهي لسه كده فريش من غير ما بسبكها. كل مره انا بعمل كده بروح منقصه كيس، يعني مره في مره ببص بلاقي يعني عندي بقى الفريزر ما شاء الله يعني في عدد كويس من الصلصه طبعا المتسبكه. هنا بقى بوريكم ورق العنب هنا ان انا مش بخلع العنق لحد المرحله دي كده، بخليه زي ما هو. ليه بقى؟ ان بتبقى هي اصلا الرابطه جايه مربوطه كده زي ما انتم شايفين، فانا بقى بفضل بقى ان انا اخلع العنق دي وهي مربوطه عشان اخلع مره واحده، يعني بيسهل عليا الوقت، بيوفر عليا الوقت بمعنى اصح. بدل ما اقعد اخلع ورقه لا، هنا انا بخلعهم كلهم مره واحده وهم لسه مربوطين في بعض. وكده انا خلاص بسرعه كده خلصت الكميه اللي معايا. هنا بقى كده خلاص كل حاجه جهزت معايا. هنا بجيب بقى انا المره دي هحطه في صينيه مش هحطه في حله. المره اللي فاتت كنت عاملاه في حله، بس المره دي حبيت ان انا اغير وانوع. طبعا جبت الصينيه اللي هعمل فيها اللي هرص فيها المحشي اللي هسوي فيها، حطيت فيها بطاطسايه وبصلايه وطماطمايه، وببدا بقى ان انا احط حبه ملح صغيرين وحبه فلفل اسود صغيرين عشان بس يتبلوا الكلام ده كله ما يبقاش دلع. انا عارفه ان كل الملح اللي في المحشي والتتبيله والطعم كله هينزل على الكلام ده كله، بس برضو ما فيش مانع ان انا بديهم يعني شعره كده من كل حاجه، فلفل اسود وملح، حاجه بسيطه، وحبه كمون صغيرين بس. وهبدا بقى ان انا هحشي وهنزل بالكلام ده كله المحشي على البطاطس والبصلايه والطماطمايه. هنا بقى ابدا ان انا اقلب الخلطه معايا
كده غسلت الرز وصفيته كويس جدا، ونزلت عليه بالخضره اللي انا قطعتها. والخضره دي كانت عباره عن شبت وبقدونس وكزبره. هبدا بقى ان انا اظبط الملح وهنزل بالتوابل. والتوابل بتاعتي هتكون عباره عن ايه؟ هتكون عباره عن كزبره، دي كزبره هي اللي بنزل بيها في الاول. انا حطيت كميه محترمه لان انا كنت حاطه كيلو ونص، كيلو وربع من الرز ما شاء الله، لان انا كنت عامله كميه محشي كبيره ما كانتش صغيره. فانا حطيت على كيلو وربع الكميه اللي انتوا شايفينها دي كزبره، وحطيت فلفل اسود، وحطيت كمون زي ما انتوا شايفين كده، ده الكمون اللي انا بحطه. وهبدا ان انا احط حبه ملح برده، وهبدا ان انا هقلب وهظبط الملح واشوف لو محتاج ملح هزود. وهراعي ان الملح ان الشوربه بيكون فيها ملح، فمش هينفع ان انا ازود مره واحده، انا هحط حبه وهدوق لحد ما اظبط الملح على اساس انه يبقى يا دوبك متظبط، على اساس ان انا لما انزل بالشوربه على المحشي ما يبقاش ملح زايد مع ملح زايد، وفي الاخر الاكله في الاخر تكون حادقه وطعمها مش حلو ومحدش ياكلها وتترمي. لا حرام، ان انا هظبط الملح في كل مرحله، هخلي الملح يا دوبك يا دوبك مظبوط. كده بنزل بزيت. طبعا انا لازم برضو انزل بحبه زيت محترمين كده حلوين علشان الرز يبقى مفلفل ما يبقاش معجن معايا. في الوقت ده بقى كانت التسبيكه خلاص اتسبكت زي ما انا قلت لكم، في المرحله دي ما بتاخدش وقت، هي غلوتين بس كده ولا 3 مع البصل علشان ياخدوا من طعم بعض. بس بنزل بقى بالصلصه على الخضره والرز، وهبدا ان انا هقلب واظبط الملح. وبعد كده بقى هبدا ان انا هحشي، هنشوف دلوقتي. جربوا المحشي بالطريقه دي، طعمه مختلف صدقوني، غير لما بنحطه في الحله يعني اقصد. هبدا بقى انا كده خلاص قلبت الخلطه بتاعتي وظبطت الملح كده، الدنيا تمام معايا. كده بوريكم ان كل حاجه جاهزه قدامي اهي. وهذه الحله او ادي الاجزاء من الجذور اللي انا قلت لكم عليها. طبعا الاجزاء دي مغسوله ومتنضفه كويس جدا. وبحط خل في الميه بعد ما بغسل وبنضف، بحط شويه خل علشان يطهر لي ولو في اي ميكروبات ولا حاجه. هنا بقى ببدا ان انا احشي. هوريكم دلوقتي بظبط كمان الحشو ازاي. انا هنا بكلم البنات الصغيره اللي لسه سنه اولى مطبخ. هبدا بقى ان انا هعمل الحركه دي واشوف، هخلي نهايه الرز يعني تاخد عقله زي ما انتم شايفين كده في الفيديو، قد عقله كده تبقى فاضيه في البتنجانيه، على اساس ان العقله دي لما تستوي الرز بينفش طبعا وبيزيد، لما يستوي ما يعجنش ويطلع الرز بره ويبقى البتنجان معكوك كده من بره ويبقى شكله معجن ويبقى شكله مش حلو. لا، انا بخلي عقله فاضيه من البتنجان علشان لما يستوي الرز يبقى يا دوبك يبقى على حرف البتنجانيه، ما يبقاش خارج لبره وزياده ومعجن والكلام ده كله، وبيبقى شكله مش ظريف طبعا. وكمان لما بيحصل الحركه دي الرز بلاحظ انه لون الصلصه بيروح فبيبقى لونه ابيض الرز. صدقوني انا ما بحبش اللون ده خالص خالص، المنظر ده ما بحبوش لما الرز بيطلع بره. ان انا شفته عند يعني كذا مره عند كذا حد، لما الرز بيبقى عامل كده فمش بيبقى شكله لطيف خالص. فلازم نراعي النقطه دي، ان احنا نسيب عقله فاضيه من الحاجه اللي بنحشيها علشان الرز لما يزيد احافظ على لون الصلصه اللي انا حطاها، واحافظ على المنظر العام وشكل الحاجه، والرز ما يبقاش معجن. هنا بقى نيجي للكوسه. في مرحله انا عملتها قبل مرحله وهتشوفوها دلوقتي وهتلاحظوها، ان انا كان ممكن كان المفروض ان انا اجيب لكم الحته الثانيه قبل اللي هي دلوقتي دي، بس مش مشكله انا هقولها لكم برضه، هتيجي دلوقتي في الفيديو. بعمل ايه بقى انا في الكوسه قبل ما بحشيها؟ بجيب طبق او اي حاجه بحط فيه شويه ملح، شويه كمون، شويه فلفل اسمر، واقلبهم في بعض كده، واروح حاطه فيهم الكوسه واملاها من القلب ومن بره. هتشوفوا دلوقتي اهي، هتجيلكوا دلوقتي اهو. هنا زي ما بوريكم اهو، ملح، فلفل اسمر، شويه كمون، بقلبهم في بعض كاني بعمل يعني شويه دقه كده. بقلبهم كويس في بعض، وبروح جايبه الكوسه وبروح مدحرجاها كده، مقلباها في الكلام ده كله اهو، وبحط في القلب من جوه، وبفضل الف كده يمين وشمال علشان خطوه. وعند حرف الكوسه من فوق بفضل اعمل برضو كده، ومن بره برضو بقلبها في الكلام ده كله. ليه بقى انا بعمل الحركه دي؟ ليه؟ لو لاحظتوا ان الكوسه لما بتستوي بتديني طعم كده زي المسلوق، يعني طعمها مش بيبقى زي البتنجان والفلفل، لا انا بحس ان هي علشان طبعا عشان بيبقى جواها نسبه ميه اكتر، لان بيبقى فيها القلب
اكتر من البتنجان والفلفل. اللي احنا لما بنيجي ننضف الكوسه مش بنخليها على الحرف كده زي البتنجان، لا احنا بنسيب فيها شويه من القلب. فلما بتستوي بتبقى عامله زي ما انا بقول لكم. فانا لما بحط شويه الفلفل والكمون والكزبره دول والفلفل الاسود، بيتبلوا لي يعني الكوسه بمعنى اصح، بيخلوها طعمها يعني حلو، ما تبقاش دلعه، ما تبقاش زي المسلوقه، لا تبقى متبله والتتبيله ما تروحش منها. جينا بقى الورق الكرنب، هنا ببدا ان انا احشيه زي ما انتم شايفين كده. شايفين شكل الصباع عامل ازاي؟ انا ما بحبوش كبير يعني قوي، يعني بحب حجمه يكون وسط كده، الحجم المقطقط الصغنن ده زي ما انتم شايفين كده. مش بحب الكرنب تبقى يعني صوابع كبيره كده، برضو مش بيعجبني شكله. حتى لو تلاحظوا انا في الفلفل جايباه كله حجمه صغنن كده، بيبقى شكله احلى يعني. هنا كمان كنت خلاص خلصت بقى تمام. طبعا انا كنت اتبهدلت بقى عقبال ما عملت ده كله، فاضطريت ان انا اغير هدومي. كده جيت بقى ابدا ان انا اسوي الكلام ده كله زي ما انتم شايفين كده. اللهم بارك. كنت رصيت بقى خلاص المحشي والكرنب وورق العنب وكل ده تمام وجاهز على التسويه. هبدا بقى اعمل ايه بقى؟ انا كنت جايبه معايا دي الفرخه دي، كنت متبلاها، والتتبيله كانت عباره عن ايه؟ في الخلاط حاطه بصلايه متوسطه، طماطمايه، وعليها التوابل اللي انت بتحبيها. انا حطيت عن نفسي ملح فلفل اسود، وحطيت معلقه دبس رمان وجنزبيل. جنزبيل بيبقى جميل جدا مع الفراخ. وحطيت حبه زيت وقلبت الكلام ده كله، ضربته في الخلاط. وهبدا ان انا انزل بيه على الفراخ. والفراخ طبعا انا غسلاها ومنضفاها طبعا كويس جدا، وحطاها في محلول النقع، بعمل لها فتحات كده علشان تستوي اسرع يعني وتشرب من التتبيله. كده بقى خلاص جبت الشوربه. انا الشوربه طبعا دي ما كانتش بتاعت تسليق الفراخ، لان انا ما سلقتش الفراخ في المره دي. الشوربه دي كانت عندي في الفريزر، فانا طبعا نزلتها وغليتها، وبدات ان انا انزل بالشوربه على ورق العنب والكرنب. والمقدار هنا بيكون بقى ازاي عشان نظبطه؟ يا دوبك عيني بس تشوف تلمح الشوربه، يا دوبك عيني تلمح الشوربه، يعني في الصف اللي قبل اللي هو من فوق خالص ده ابدا ان انا عيني تشوف الشوربه، وبعد كده ما احطش تاني لان بعد كده المحشي هيتعجن معايا. هبدا بقى ان انا انزل بحبه زيت حلوين كده محترمين على الوش عشان يديني لمعه. وعصرت ليمونتين كده حلوين، انا بحبه مزز قوي. وسلام بقى لو كمان حطينا شويه دبس رمان مع الليمون، بس انا في المره دي استكفيت بالليمون بس، بيديني برضو طعم ومزازه جميله جدا. هنا بدات ان انا عصرت ليمونتين كبار، وهبدا ان انا احط القشر زي ما انتم شايفين كده. كده خلاص بقى عصرت ليمونتين كبار، وهبدا ان انا اغطي الحله وهسيبها تغلي. هتاخد غلوه، هتشرب طبعا حبه الشوربه. وهبدا ان انا بعد ما الغليان هبدا ان انا اهدي نفس طريقه تسويه الرز والمحشي، يعني طريقه واحده علشان تبدا ان هي تستوي بقى على الهادي وما تتلسعش مني. هبدا ان انا بقى اعمل الملوخيه. طبعا شايفين لون الملوخيه كان جميل ازاي. طبعا ارطفتها وغسلتها كويس جدا وصفتها وهوتها كويس جدا، يعني انا مش بخرطها وهي مبلوله، لان بتعمل يعني بتبقى مخطه كده وبتعمل رغاوي لما باجي اعملها. فالطريقه دي احسن، يعني ان احنا نقرطفها ونغسلها كويس جدا وننضفها، وفي الاخر نصفيها ونهويها كويس جدا، وبعد كده نخرطها. ما بحبش برضو ملوخيه الكبه، ما بحبهاش، يعني انا جربتها فما حبيتهاش برضو. بحب ان انا اخرطها، وبعد كده نزلت بيها على الشوربه المغليه. والشوربه طبعا متبله معايا، وابدا انزل يعني نص معلقه صغيره من السكر في الشوربه، وببدا ان انا هعمل لها التقليه في الاخر، طشه الثوم. هنا بقى الفراخ بتاعتي، نيجي للفراخ. الفراخ هنا بديها صدمه من الناحيتين زي ما انتم شايفين كده. يعني ببدا ان انا احط حبه زيت في الحله، وابدا ان انا اديها صدمه الفراخ كاني بحمرها على الجنبين، الجنب ده شويه والجنب ده شويه، وابدا اقلبها من هنا ومن هنا لحد ما تاخد اللون كاني بحمرها. وبعد كده هنشوف دلوقتي هعمل ايه. نيجي للملوخيه. طبعا هنا انا كنت بعمل ايه بقى؟ انا كنت مخليه الشوربه قليله على اساس ان انا الملوخيه تبقى سميكه معايا زي ما انتم شايفين كده، على اساس ان انا هنقص حبه برضو وهعمل كيس وهشيله بالمره. انا كل مره بعمل كده، كل ما باجي اعمل ملوخيه بزود الكميه شويه عن الكميه اللي انا بستهلكها، وبشيل كيس. مره في مره بلاقي الفريزر ما شاء الله اللهم بارك
زي الطماطم كده، نفس الفكره يعني. هنا طبعا انا سبت الملوخيه تبرد لان انا هفرزنها على اساس ان هي لما تبرد انا هحطها في الكيس وهحطها في الفريزر. ما ينفعش ان انا احبيها في الكيس وهي سخنه لان البلاستيك بيتفاعل مع المواد السخنه. هنا بقى خلصت الصدمه للفراخ وببدا ان انا اطلعها ارصها فوق المحشي كده، ما تستغربوش. هنا طبعا الصدمه اللي انا اديتها للفراخ مش هتخلي لي اي ريحه زفاره ولا طعم زفاره ولا الكلام ده كله، لان انا اديتها صدمه من الاتجاهين. وببدا ان انا انزل بالفراخ على المحشي زي ما انتم شايفين كده، وهبدا ان انا اقفل على المحشي كويس جدا. اكيد هحط شويه شوربه يعني، هنشوف دلوقتي هعمل ايه. طبعا في الوقت ده انا كنت كل حاجه بتستوي، ورق العنب مولع عليه زي ما انتم شفتوا، والمحشي مولع على العين التانية. وبحب احط في محشي الكرنب شويه صلصه كده علشان بيخلي لونه حلو وبيبقى طعمه احلى برضه. والفلفل برضو كذلك، لو شفتوا لاحظتوا قبل ما ارص الفراخ كنت حاطه برضو صلصه على الفلفل من فوق. هبدا انا انزل بقى بكل المواد الدهنيه والسوائل اللي نزلت من الفراخ، هبدا انا انزل بيها على الفراخ بالمحشي، لان كل ده هينزل على المحشي وهياخد المحشي من طعم الفراخ، والطعم في الاخر هيكون جميل جدا باذن الله. هبدا ان انا اقفل كويس على الكلام ده كله بورق الفويل الحراري. هقفل طبعا كذا طبقه علشان اضمن ان البخار احافظ على البخار والفراخ تستوي كويس والمحشي يستوي كويس. وهنشوف دلوقتي هعمل ايه. بقفل كويس من الجناب اهو، بحط طبقه تانية علشان اضمن ان انا محافظه على البخار جوه المحشي بالفراخ، لان البخار ده طبعا عليه عامل كبير وهو ده اللي بيساعد على السوى. هبدا بقى ان انا فتحت الفرن كده وشغلته على درجه حراره 200. حطيت ال الفراخ فوق الصاج يعني فوق الشوايه على طول علشان يبدا يغلي. بعدها بشويه طبعا ههدي يعني النار. هنا بقى هنيجي نعمل طشه الملوخيه زي ما انتم شايفين كده. حطيت ماده دهنيه، هبدا انزل بالثوم وهقلب، وهحط كزبره ناشفه هحطها بس مش هحطها في الاول عشان ما تتحرقش وتمرر معايا، هحطها في الاخر كده قبل ما هحط الثوم بحاجات بسيطه. هروح نازله بشويه كزبره بتديني طعم جميل جدا. ونسيت اقول لكم ان انا في الملوخيه وانا بخرطها بحب اخرط معاها قرن فلفل حامي كده، بيديني طعم غير الشطه. يعني انا الاول كنت بحط شطه في التقليه زي ما انتم شايفين كده، في الوقت اللي انا حطيت فيه الكزبره كنت بحط شويه شطه، لكن غيرت الطريقه بقيت افرم يعني مع الملوخيه، بقيت اخرط معاها كده قرن فلفل حامي، بيديني طعم جميل جدا مختلف خالص عن الشطه. وببدا بقى ان انا خلاص نزلت بالطشه، وهجيب حبه ملوخيه احطهم في الطاسه كده، وانزل ببواقي التوم معايا، وبحط حته توم نيه كمان في الملوخيه. هنا بوريكم ان كده خلاص الملوخيه بردت وعبيتها خلاص كيستها في الكيس، وابدا ان انا احطها في الفريزر. والطريقه دي برضو بتريحني، صدقوني لو جربت الطريقه دي هترتاحوا كتير يعني بدل ما انا اجيب الكميه كلها على بعضيها، لا انا بعمل كده فبيسهل عليا، يعني بوفر وقت ومجهود. هنا كده خلاص بقى كله خلاص استوى اهو، الورق العنب والكرنب وكله كان الدنيا كانت ماشيه زي الفل. طبعا بعد ما استوى المحشي اللي كان في الفرن رفعت الورق